Salam alaikum, hello, bonjour, j'espère que vous allez très bien. Donc aujourd'hui, je vais partager avec vous cette vidéo pour parler d'un sujet qui intéresse beaucoup d'entre vous, notamment les étudiants qui souhaitent continuer leurs études en France. Donc comme j'avais partagé ma première vidéo YouTube dans pas mal de groupes, donc on m'a suggéré de parler de ce sujet-là. Du coup, je n'ai pas hésité et de partager avec vous tout ce que je sais et de résumer un petit peu cette procédure qui s'appelle la procédure Campus France. Donc voilà, je vais parler de cette procédure et j'ai mes feuilles parce qu'il y a plein de choses. Il y a plein d'idées, il y a plein de choses qui doivent se dire en ordre. Voilà, du coup je vais commencer. Donc comme vous savez, tout étudiant qui veut continuer ses études en France et qui n'a pas la nationalité française, il doit obligatoirement passer par la procédure qui s'appelle la procédure Campus France. Et cette procédure, elle est présente dans pas mal de pays, notamment le Maroc, l'Algérie, la Tunisie, je crois le Liban aussi, pas mal de pays arabes et africains. Donc voilà. Donc باش نكونوا واضحين اي واحد فيكم كيتفرج فيا دابا وعنده واحد الفكره ولا اي اب او لا ام اللي ناويه ان ولدها ولا بنتها يكملوا قرايتهم في فرنسا، انا كنقول لها خالتي ولا عمي الا بغيتوا تكملوا بغيتوا ولدكم ولا بنتكم تكمل قرايتها في فرنسا، خاصها ضروري دوز من واحد لا بروسيدور اللي سميتها لا بروسيدور كومبوس فرنسا. دونك اول حاجه هي هادوك كومبوس فرنسا هما تقدروا تقولوا دونك هما الوسيط اللي كيكون بينكم وبين فرنسا، وهما اللي كيخولوا لكم انكم تراسلوا مع المدارس، يعني هما اللي كيبعثوا الدوسي ديالكم بيداغوجيك لي زيكول ولا لي زونيفرسيتي اللي بغيتو تقراو فيهم في فرنسا، وهما ميم اللي كيخليوكم ميم تبداو الدوسي ديالكم ديال الفيزا، يعني هما اللي كيخليوكم ميم ان تقدروا تاخذوا رونديفو ديال الفيزا. يعني ما يمكنش انت غير تشد وتدفع المدرسه وتمشي تاخذ رونديفو بوحدك، ضروري خصك تدوز من هاد كومبوس فرانس. دونك هي اللي عندها المونوبول في هاد الدومين. دونك سي فري كو كاينين دي زونيفرسيتي ou des écoles, notamment les écoles privées ou les universités. كاينين des universités يعني les publics بحال l'université اللي انا كنقرا فيها دابا اللي هي l'université de Versailles اللي تابعه le grand ensemble des universités Paris-Saclay. هادي عندها بروسيدور بوحدها، يعني ما كتضطرش انك دير كاع داك الماراثون ديال كومبوس فرانس، مي كيفضلوا انك تدفع ليهم الدوسي ديالك، يعني بينك وبينهم كتدخل البلاتفورم ديالهم لو سيت اللي كيكونوا دايرينه هما وكتدفع ليهم. وكاينين ميم دي زونيفرسيتي اللي كيقول لك تدفع لينا يعني في لابوست، كتدفع ليهم الدوسي ديالك في لابوست. وكاينين ميم اللي كيطلبوا لك تدفع ليهم في لو سيت وتدفع ليهم باراليلمون في لابوست. دونك سا ديبون. مي خصكم تعرفوا ان في لا فان باش غتاخذوا داك الرونديفو ديال لو فامو رونديفو ديال الفيزا، واخا تقبلكم هذيك لي زونيفرسيتي اللي ما مكونيكتينش مع كومبوس فرانس، ضروري خصكم تدوزوا من كومبوس فرانس حيت كيبقى هو المونوبول في هذا لو دومين هذا. دونك غنبدا لكم اول حاجه خصكم تفكروا فيها الا كان عندكم هذا البروجي انكم تجيو تكملوا قرايتكم في فرنسا في اي نيفو بغيتو، soit licence 1, licence 2, licence 3, master 1, master 2, école d'ingénieur, tout ce que vous voulez. خصكم ضروري اول حاجه تفكروا فيها هي انكم دوزوا TCF او لا دلف او لا دالف. هذه اول مرحله خصكم تفكروا فيها. كاين عندكم واخا يكون عندكم بروجي العام الجاي، خصكم تفكروا من دابا في TCF، من دابا تفكروا امتى خصكم دوزوا لا سيسيون ديال TCF اللي كتكون تقريبا في العام كامل، ولا لا سيسيون ديال الدلف والدالف. دونك غنقول لكم شنو هما الفرق بريفمون. Donc le TCF c'est un test de connaissance de langue française, tandis que le DELF ou le DALF c'est des diplômes. Les diplômes qui بقاو عندك à vie. Mais le TCF c'est un test qui a la durée, je crois, je sais pas, 2 ans, 1 an, je suis pas sûre. Mais عاوتاني خصكم دونك خصكم تعرفوا باش نكونوا واضحين بلي لو TCF ماشي هو لو دلف والدالف كيف ما قلت لكم. هذاك غير تيست، يعني غير تيست غدوزو. اما لي دو زوتر يعني لو دلف و لو دالف
راه دي ديبلوم اللي كيبقاو عندكم ديما. وغادي نهضر على هذا الموضوع اون اوتر فيديو ان شاء الله اللي غنفسر لكم فيها يعني شنو لو ديبلوم اللي خصو يكون عندكم selon le niveau اللي باغي ندفعوا ليه في فرنسا. داكوغ دونك اون كونتينيو. دابا غندوز معكم لو دوزيام بوين. ديجا باش ترونسينيو على هاد تي اف والدالف والدالف غادي ننصحكم ديريكتومون باش غادي تدخلوا لو سيت ديال لانستيتو فرونسي. راه عندهم ان سيت اللي غنخلي لكم في ديسكريبتيف. دونك هذاك غتدخلوا ليه وغادي ندخلوا وغتقلبوا على الكالندريي ديال تي سي اف راه غتلقاوه. سينون vous écrivez directement sur Google calendrier TCF على حساب لاني اللي غتدفعوا ليها نتوما وغادي تكتبوا calendrier TCF دالف دالف وغادي تقلبوا على لي سيسيون وتقيدوا فيهم راه هما كيبغيو دوسيي وبالخلاص اي تو مهم. Mais je vous dirai encore plus de détails في la prochaine vidéo ان شاء الله على TCF والدالف والدالف. دونك ندوزو لو دوزيام بوين. دونك ها انت عندك السي تي سي اف ولا عندك الدالف ولا عندك الدالف selon le niveau ديالك كما قلت لكم. vous devez bien réfléchir à ça حيت selon le niveau اللي باغي ندفعوا ليه. المهم ها نتوما عندكم هذا الشيء. غادي دابا la première étape هي vous devez vous inscrire في واحد لا بلاتفورم اللي سميتها باسيل ديبلوماسي. غنخليها لكم في الديسكريبتيف. هذيك هي اول مرحله باش تقيدوا في هاد كومبوس فرونس هادي وباش تقدروا انكم تدفعوا الدوسي ديالكم لكومبوس فرونس باش هي بنفسها كتفيريفيه وكتفاليديه وغتدفعوا للمدارس ولا لي زونيفرسيتي اللي دفعتوا ليهم. دونك فوالا كتدخلوا لهاديك باسيل ديبلوماسي كتعمروا. دونك اول حاجه كيطلبوا منكم هي الانا كومبوس فرونس. نتوما تابعين واش كومبوس فرونس ماروك واش الجيري واش تونيزي ماشا اي تو. دونك فوالا كتعمروا. ابري اول حاجه خوتي خاصكم افون زعما باش ديروا هاد الانسكريبسيون تكونوا موجدين ان ميل. يكون عندكم ان ميل بروفيسيونيل ماشي ان ميل جو سي با سارابيل سارا انابيل جو سي با @gmail.com. ben vous devez réfléchir à un mail bien professionnel et je le dis très bien حيت même le mail راه كيشوفوه les universités وحتى كومبوس فرونس راه كتعرفوا بروفيسيونيل. غديروا ان ميل بروفيسيونيل مهم يكون بلو برينون اي لو نون ديالكم دو بريفيرونس. ديروا ان ميل تكون عندكم فوتوغرافي ديدونتيتي اللي تكون جديده وتكون مسكانيه ولا تكون في لو سي دي. يعني تقولوا الصور اللي صوركم انا قلت ليه ديرها ليا في سي دي دارها ليا في سي دي وهي اللي خدمت بها هي اللي دخلتها في هذاك الدوسي. تكون عندكم فوتوغرافي ديدونتيتي تكون عندكم الباسبور ديجا. نتوما الا باغيين تدفعوا العام الجاي فكروا من دابا في الباسبور ديالكم وفكروا نوتامون في واحد الحاجه اللي ما مطلوباش في كومبوس فرونس ولكن خصكم تفكروا فيها باش الا تاكسبتيتو وجيتو فرنسا تكون عندكم وهي البيرمي دو كوندوير. دونك هذه نصيحه من عندي. من بعد يكون عندكم كاع لو دوسي ديالكم بيداغوجيك لو باركور ديالكم سكولير من لو ترون كومون حتى لاخر اني اللي نتوما غادي تدفعوا فيها. دونك باغ اكزومبل نتوما باغي تدفعوا الماستر 1 يكون عندكم الباركور كامل حتى الليسانس. غتقولوا لي انا باغي كنقرا في 3 اني ليسانس. ايوا سيدي راه كومبوس فرونس غادا تسناك حتى تدفع ليها العام الاخر اشنو درتي فيه. ما يكون عندكم الباركور ديالكم كامل وتكونوا منظمين ويكون عندكم هذوك الوراق كاملين كديروهم في ان دوسي كوم سا. فوالا كديروهم وكتمشيو عند ان سيبر ولا جو سي با كوا كتمشيو عنده كيسكانيهم ليكم. وهذاك لو سكان راه هو عنده الشروط ديالو. ما خصوش يكون واحد جو سي با كومبيان ما خصوش يكون فايت واحد الميغا اوكتي. المهم راه غتقولوا ها نتوما لهذاك اللي غادي يسكاني ليكم راه كيقاد لكم كلشي. المهم هادشي اللي خصو يكون عندكم وخصو يكون عندكم سوا تي سي اف سوا دالف سوا دالف. وغنقول لكم راه تقدروا دوزو تي سي اف تارديفمون ولا دالف ولا دالف تارديفمون. وكومبوس فرونس هما اللي كيزيدوه نيشان الا نجحتوا راه هما كيزيدوا لكم لاتيستاسيون ديريكتومون في لو سيت. يعني ما كتضطروش انكم تمشيو تبقاو تستريسي ولا تسناوها وعاد تسكانيوها. هادشي ما تستريساوش فيه. كومبوس فرونس كتقدر تتعامل فيه. نتوما ركزوا ليا اخوتي وخواتاتي ركزوا ليا غير على لو دوسي ديالكم لو باركور يونيفرسيتير ديالكم ولا لو باركور اللي درتوه من قبل لو باركور ديالكم ليسي. المهم ركزوا فيه
كنتو غتدفعوا الماستر سي با لا بين تدفعوا ترون كومان. انا جينيرالمون دفعت غير من الباركور ديالي غير من الريجيونال، دفعت الريجيونال حتى ل L3 ودفعت لهم ميم ماستر 1 حيت كنت دايره ديجا ماستر 1 في ان اوتر دومين. وتكونوا موجدين دي ليتر دو موتيفاسيون، تكونوا موجدين غير اون ليتر دو موتيفاسيون غير بازيك اكزامبلير ديال الباركور ديالكم اللي كتعاودوا فيها على الباركور ديالكم. فوالا هادشي اللي كاين. وتكونوا موجدين ان سي في ان بون سي في اللي فيه ماشي ضروري تعمروه بلي زيكسبيريونس والكذوب وداكشي، نو، كونوا واقعيين، ديروا فيه جوست سولون لو باركور ديالكم داكشي اللي غيكون يعني اللي عندكم بيان سور، اللي عندكم دي ستاج ولا شي حاجه اللي مهمه واللي عندها علاقه بالباركور ديالكم وغتزيدكم انكور بلوس دو فالور لو دوسيي ديالكم، بان اليزي فيت لو، زعما نيزيتي با. و ميم لي زيكسبيريونس ديالكم دو ستاج تا هما سكانيوهم، الا كانوا عندكم ديروهم في لو فامو دوسيي وتا هما سكانيوهم. هادشي اللي درت انا، دخلتهم ليهم تا هما في لي زيكسبيريونس. وواحد النقطه اللي باغا نهضر عليها وهذه نصيحه ليا منكم، si vous avez une année blanche, n'hésitez pas d'écrire une lettre explicative dans laquelle vous expliquez les circonstances, comment vous avez passé cette année. ما تقولش لهم كنت جالسه مربيه مشا ولا جالسه وكنتسنى في القدر يهبط، نو، غادي تكتبوا شويه قولوا لهم comme quoi vous avez fait des cours particuliers, vous avez donné des cours particuliers, je sais pas quoi, vous étiez réorienté، زعما بدلتوا الباركور اللي كنتو دايرين ولا كنتو كتسناو pour pouvoir trouver، ولكن ماشي كنتو كتسناو جالسين. ديما لا ليتر اكسبليكاتيف بينوا فيها بلي كنتو كديروا شي حاجه، ماشي كنتو كتسناو جالسين ومربعين يديكم. دونك بوتيت غنخليها لكم في ليتر اكسبليكاتيف، الا لقيت لو موديل اللي كنت انا دايره غادي نخلي لكم، جو نيزيتري با. المهم هادشي اللي كاين على الدوسي ديالكم. من بعد كتجيو واحد المرحله اللي سميتها بانيي دو فورماسيون. هذيك المرحله ديال بانيي دو فورماسيون هي المرحله اللي غتختاروا فيها لي سيت زونيفرسيتي ولا لي سيت زيكول اللي باغيين تدفعوا ليهم، حيت كومبوس فرانس كانت شحال هذيك كتعطيك الحق تدفع ل 12 يونيفرسيتي ولا مع 12 ايكول سيلون انت شنو باغي، واش ايكول ولا يونيفرسيتي ايكول دانجينيور اكسيتيرا. انا كنت دافع لي يونيفرسيتي، وانا غنهضر لكم على الاكسبيريونس بيرسونيل ديالي. انا دفعت ل5، علاش؟ حيت ما لقيتش هذاك لو باركور ديالي ان بو اكسيبسيونيل بيسكو هو في لي تري لونغ. دوكو فوالا لقيت غير 5 ديال لي يونيفرسيتي اللي كيبروبوزيو شي حاجه اللي فريمون اللي كيفا افيك مون دوسي. فوالا دونك كتعمروا لي يونيفرسيتي، كتعمروا لي زيكول لي سيت ايكول وكتدخلوا لي ليتر دو موتيفاسيون ديالكم. وانا بيرسونيلمون ما درتش لا ميم ليتر دو موتيفاسيون، خديت غير كلكو فراز اللي خليتهم هما اللي كيهضروا على الباركور ديالي، مي حاولت نبدل، مي ما بدلتش لو كونتوني. يعني ما تحاولوش تبدلوا لو بروجي بيرسونيل ديالكم، اشنو باغيين تجيو ديروا لو بروجي ديتود ولو بروجي بروفيسيونيل، حيت هادو جوج حوايج لازم تهضروا عليهم في لا ليتر دو موتيفاسيون. vous devez parler de quel est votre projet d'étude. Projet d'étude yani qu'est-ce que vous voulez faire en France, qu'est-ce que vous voulez étudier et pourquoi vous voulez étudier ça. Et le projet professionnel, ça va répondre à ce projet d'études, comme quoi, pourquoi vous étudiez ça, qu'est-ce que vous envisagez d'exercer comme carrière dans l'avenir, Inch'Allah. Donc c'est ça. Donc vous devez mentionner ça dans les lettres de motivation ديالكم. وهادوك les lettres de motivation اللي غتكتبوا les universités راه ماشي des lettres à proprement parler. يعني ماشي غتبداو تقولوا à l'attention de non. Vous allez écrire tout simplement madame monsieur. Moi je l'ai écrit même si بزاف les groupes كيقولوا لكم comme quoi ما تكتبوش même pas هذيك madame monsieur, mais انا كتبتها. كتكتبوا madame monsieur actuellement étudiante, je sais pas à l'université machin nanana. Donc voilà, j'envisage de projet personnel, projet professionnel. ليش عجبتني هذا الباركور ديالكم, c'est un parcours exceptionnel qui n'est donc ce parcours n'est pas voilà c'est un parcours exceptionnel وما كاينش بزاف في المغرب par exemple. كديروا des arguments, كتلعبوا على des arguments اللي غيحاولوا يقنعوا l'université. Voilà. Donc ملي كتدفعوا هادشي كامل كامبوس فرانس راه ماشي غير كتجيو كتدفع لو دوسي ديالكم, لا كتفيريفيه وكتفاليديه وكتبقى تسناو ابري
كتجي واحد ليتاب اخرى ديال لا بريز دو رونديفو كومبوس فرانس. كومبوس فرانس من بعد ملي كتفيريفي الدوسي ديالكم كتشوفكم بلي تفاتوا لي فورماسيون عندكم تو سكيل فو زعما عندكم تي سي اف عندكم تو سكيل فو كتقول لكم دخلوا باش ديروا اونتروتيان معنا. غتدخلوا لواحد لاباج كيصيفطوها لكم هما نو ستريسي با واخا تعطل راه ما تستريساوش راه غادي توصل لكم غتوصل لكم بيسكو نتوما مخلصين لي فري اللي كيسيليف presque à 1900 dirhams les frais Campus France اللي كتخلصوهم جو كرو فوا فاكاش ولا جو سي با كوا. المهم الله يخلف على بابا هو اللي خلصهم من هذا المنبر دونك جو سي ميم با فين تخلصوا الله يخلف عليه يا ربي ويطول عمره. دونك فوالا دونك كيما قلت لكم كتدخلوا بيسكو خلصتوا لي فري كتدخلوا كديروا هذيك ليتاب ديال لونتروتيان. خاصكم تدخلوا في شي اوقات حيت راه بعض المرات كيكون هذوك البريز دو رونديفو كيكون عليهم صداع يعني بزاف الناس كيبغيو ياخذوا لو رونديفو اون ميم طون. دونك كنصحكم تدخلوا الليل ولا بالنهار الصباح بكري. جو كخوا انا كنت انا واقيلا تفات في الصباح بكري. المهم ان توكا دونك كتاخذوا سولون لو كرينو اللي كاين كتمشيو دوزو لونتروتيان كومبوس فرانس لو فامو اونتروتيان كومبوس فرانس اللي هو parmi les clés de la réussite de votre projet, du projet que vous envisagez, du fait de continuer vos études en France, ici. Donc voilà, l'entretien Campus France, ne stressez pas. C'était vraiment une dame qui est très gentille, qui m'a parlé gentiment. J'avais même l'impression de parler à quelqu'un que, voilà, un ami ou là, je sais pas quoi. Ou là, vraiment, j'ai même pas senti qu'il s'agissait d'un entretien. Ou avec l'entretien, le but dialogue, لو بوت ديالو الرئيسي دابخي مون اكسبيريونس هما يعرفوا هادوك كيشوفوا هذاك الدوسي ديالكم اللي سكانيتوه وصيفطوه ليهم لو دوسيي ils veulent فوالا كيبغيو يعرفوا بلي هذاك الدوسيي اللي سكانيتوه ودرتوه ليهم في البلاتفورم فيرتويلمون بارلون كيبغيو يعرفوا واش فريمون هذاك الشيء ماشي فالسيفي واش فريمون عندكم لوريجينال ديال لي دوكيومون. يعني نتوما خوتي نهار غتمشيو لونتروتيان ديو معاكم كلشي غاديو معاكم لاتيستاسيون ديال بريز دو رونديفو اللي كيعطيوها لكم ملي كتاخذوا الرونديفو وكديو معاكم لوريجينال وكديو معاكم هذيك جو كخوا ما عرفتش واش كديوها ولا لا بلي راكم خلصتوا لي فري جو سوي با سور. المهم ديو نتوما كاع داكشي اللي عندكم نيزيتي با عمروا ليا لو دوسي وديوه باش ما تخليوش الفرصه الانسان يقول لكم vous n'avez pas ça vous n'avez pas ce fichier. Donc voilà, vous ramenez tout avec vous, soyez professionnels. Donc continuons. ملي كدوزو هذاك لونتروتيان كومبوس فرانس لا دام كتسولكم ولا لو مسيو انا بقيت في لا دام صافي تفعلت عليكم اون دام دونك لا دام ولا لو مسيو كيسولوكم على سي كوا فوتر بروجي بروفيسيونيل سي كوا فوتر بروجي ديتود غير كيبغيو يتاكدوا واش نتوما اللي درتو داكشي في لي موتيفاسيون ديالكم واش نتوما اللي بصح درتو داك الدوسي ولا شي روبو ما عرفتو يكون شي روبو خوتي اللي عمر بلاصتكم. المهم هادشي اللي كاين ابري كتبقاو تسناو عرفتي ستريس كتبقاو تسناو كيفيريفيو خاصهم يفاليديو لكم داك لونتروتيان كومبوس فرانس وملي كيفاليديو كيصيفطوا لكم ان ميل كوم كوا voilà on a envoyé votre dossier les universités concernées attendez leur réponse وكيقول لكم ميم لي ديلي ديال لي ريبونس ديال لي يونيفرسيتي على حسب لو نيفو اللي دفعتوا ليه نتوما. دونك ايفيكتيفمون انا بقيت كنتسنى ما نقولش لكم ستريس لدرجه انه ولاو كيجيو واحد الافكار ديابوليك comme quoi j'ai raté mon entretien ou là là pourquoi ils m'ont pas répondu pourquoi ils n'ont toujours pas validé mon entretien. Mais je vous conseille de ne pas stresser. D'après mon expérience, ça prend du temps. C'est un marathon le Campus France. Tout ce qui est procédure pour venir ici en France, c'est un marathon. Mais vous devez être sérieux, professionnel, bien organisé et vous devez aussi être patient. Et surtout, ne lâchez rien. En étant patient, ne lâchez rien. Ne lâchez rien. Mais si être patient et être passif, mais être patient et être bien actif et professionnel. Voilà. Donc voilà. هادشي اللي كاين من بعد ملي كيقولوا لكم بقيت كنتسنى على لي ريبونس مي فاليداو لي لونتروتيان صيفطوا لي داك لو فامو ميل بقيت كنتسنى لي ريبونس. اول ريبونس جاتني في افريل من لونيفرسيتي دو فالنسيان. دونك انا اللي خصكم تعرفوا باش نرجع معكم في لو سوجي دي شوا حاولوا تاخذوا زونيفرسيتي اللي في دي فيل صغار على حسب لا بروسيدور كومبوس فرونس. علاش؟ حيت هما اللي كيقبلوا بزاف. ديروا اون ريشيرش وغتلقاو هادشي.
notamment l'université Valenciennes. بالنسبه للناس اللي باغيين يدفعوا l'informatique وميم ليتري لونغ كيقبلوا فالنسيان. حيت انا درت دي ريشيرش واخا انا ماشي في لانفو مي درت دي ريشيرش وشفت باللي راه فريمون كيقبلوا ميم في الدومين ديال الانفورماتيك كيقبلوا لونيفرسيتي فالنسيان يدفعوا ليها. دونك فوالا لونيفرسيتي فالنسيان كنت فات كليرمون فيرونتي قبلتني، اكسون بروفانس وحده كاينه في اكس مارسي كاينه في اكسون بروفانس حتى هي قبلتني. دونك لو افر هي اللي كانت ما قبلتنيش. فوالا كان جاني غوفي ضربوني بواحد لي غوفي زويون مي انا ديجا ديك الساعه كان جاتني كليرمون فيرون كنت فرحانه ونهار جاتني لا ريبونس ما نقولش لكم كيفاش كنت فرحانه. دونك فوالا ملي كتجيكم لا ريبونس خصكم تدخلوا لهذيك البلاتفورم ديال كومبوس فرانس وكتدخلوا واحد الباساج ميساج جو سوي اكسبتي. دونك كتدخلوا ليها وكتديروا كتسيليكسيونيو بارمي لي زونيفرسيتي اللي اكسبتاوكم ولا بارمي هذوك لي زيكول اللي اكسبتاوكم كتسيليكسيونيو هذيك لونيفرسيتي اللي عجباتكم ولا ليكول اللي عجباتكم اللي بغيتو فريمون انكم تمشيو ليها باش تقدروا تدفعوا الفيزا. دونك ديجا غير اكسبتاتكم لونيفرسيتي عرفوا بلي راكم ان شاء الله خصكم غير تكونوا عندكم دوسي، يعني ماشي غنقول لكم عرفوا بلي انكم راه صافي مشيتوا لفرنسا، ما عرفوا بلي انكم او موان غدوزوا لهذيك ليطاب ديال الفيزا، انكم تدفعوا الفيزا للكونسولا. حيت كومبوس فرانس راه ما كتضمنش لكم ان الفيزا غتخد ميم سي كتخلصوا هذيك 1900 درهم، راه غير لي غارونتي ديك الساعه الخدمه ديالكم نتوما اللي خصكم تصايبوا ان بون دوسي ديال الفيزا. دونك اون فوا كتسيليكسيونيو هذوك لونيفرسيتي اللي قبلاتكم اللي عجباتكم كيصيفطوا لكم ça prend du temps bien sûr qui vérifie le dossier qui valide عاوتاني ça prend énormément de temps encore ça dépend du dossier. Donc voilà ou كيصيفطوا لكم une attestation اللي كتسمى l'accord préalable ديال كومبوس فرانس. وهذاك لاكور بريالابل هو اللي كتكون فيه كوم كوا لونيفرسيتي كدا وكدا اللي كتكون لادريس ديالها اي تو فوزا اكسبتي. وهذيك لاتيستاسيون سي لاتيستاسيون كو vous allez joindre dans votre dossier visa. الا ما كانش هذاك لاكور بريالابل بلا ما تمشيو تدفعوا الفيزا ديجا راكم هذاك هو كلشي، هذاك هو اللي كيقول الكونسولون اللي راكم مقبولين في فرنسا. هذا باش كتشوفوا لي غارون و تو سكي لوجمون اكسيتيرا اكسيتيرا هذاك الشيء غندير ليه فيديو. دونك اللي بغيت نقول لكم انا راه كنت دفعت البروسيدور ديالي بفالنسيان مي ابري كنت دفعت لونيفرسيتي باريس ساكلاي كنت عرفتها انطلاقا من دي زامي من واحد لو جروب فيسبوك ديجا بقاو ديما ديروا دي ريشيرش ونو لاشي ريان ماشي بقاو معولين غير على اون سول بروسيدور. Mais allez-y, recherchez d'autres procédures, d'autres possibilités, ne lâchez rien. Donc voilà, أنا مشيت كنت فات l'université Paris-Saclay وقيلا دفعت ليها واش جوان جو كرو جوان عاد دفعت ليها حتى جوان دفعت ليها. دونك قبلاتني صدقت اشنو درت ما مشيت. دونك ما مشيتش لفالنسيان ومشيت لباريس-Saclay اللي قبلاتني bien sûr. Déjà, Anna compte très hésitante par rapport à Valenciennes. J'ai parlé à des amis اللي عرفتهم غير في le groupe Facebook اللي غنخليه لكم واحد le groupe Facebook زوين بزاف ما كنديرش ليه لا بوبليسيتي مي غير واحد le groupe اللي فريمون نفعني وبغيت نفعكم حتى نتوما. دونك فوالا هذاك لو جروب هما اللي قالوا لي كوم كو فالنسيان بارده بزاف والثلج اي تو وقالوا لي فريمون زعما tu vas galérer ساره اي تو حيتاش فريمون ما كاينينش دي جوب ايتودونت تماك ولا فيل صغيره بزاف. دونك فينالمون جيت باريس ساكلاي دونك دفعت الفيزا ديالي فالنسيان جيت باريس ساكلاي. دونك فوالا c'est tout ce qui s'est passé et alhamdoulilah tout s'est bien passé grâce à mes parents, grâce à mes garants. Grâce à mes garants surtout qui m'ont beaucoup aidé. Merci de tout mon cœur. Vraiment c'était mon support numéro 1. Sans eux, je n'allais pas être ici en train de vous parler de la France. Wallah. Donc effectivement, donc il a si vous avez des questions, des suggestions, des propositions, je sais pas quoi, si vous voulez une idée précise à la Campus France les Britons on a toute une vidéo, n'hésitez pas. Donc je serai très accueillant par rapport à ça. Donc d'après mon expérience انا غنقول لكم واخا لا في l'île de France شويه صعيبه mais بصراحه une expérience زوينه بزاف même si c'est ma première année et c'est une très belle expérience.